البيرو تاع ال commissaire وين يرحم والديك؟ دير شكون تحب عند ال commissaire انت؟ جيت باش نطلب تسريح. واش من تسريح؟ تسريح باه نرفد كابوس عماية، سمعت؟ انت يرحم باباك، واش دير بالكابوس؟ اسمع سي، انا راني انسان نخدم في الليل، سمعت؟ وما نحبش يطفروها فيا ولاد الحرام. ايه، راح تخدم في النهار، il faut pas تخدم في الليل. في النهار نصيب لي خدمة ترى في النهار، كون في حال ترى. او انا نصيب لك الخدمه، انا البيرو تاع ال main d'œuvre انا. اسمع اسمع، قول لي، كاش واحد ضربك؟ كاش واحد سرقك؟ كاش واحد تعدى عليك؟ شوف يا سيدي، شو ديك الفكرة يديروا فيها ما لا حتى يطفروها فيا انا ديك الساعه تعدلت. هيا طير، هيا هيا طبق، هيا هيا طبق. استنى استنى. واش تبغي؟ واش كاين؟ انت كي جيت تطلب تسريح عندك كابوس؟ لو كان ما عنديش كابوس لا نجي نطلب في التسريح انا. وراه هنا عندك. يا وريت شوف. بسم الله، شوف كابوس. منين جاتك الكابوس هذه انت؟ علاش تحوست؟ مش كان كابوس، هيا سرحونا، اعطونا التسريح وخلونا نروح على ارواحنا، يلا. اسمع اسمع، قال لك منين جاتك، منين جاتك؟ هذه راهي قديمة ياسر عندي، مستحفظ عليها، سمعت؟ من وقت الثورة هي عندي. سعيد، هيا هبطوا la cave، الكابوس هذه ديها عند بوعلام، قول له يخدم ال rapport هذا. وين بوعلام انا؟ هيا طبق. اذا بوعلام.